فرحانة ان الجو بدأ يغيم ويبرد، وناسية ان اقل طقم شتوي هيبقى ب2000 جنيه. لا مش الكلام ده. انا اشتريت لبس شتوي من يومين بسعر مناسب. تعالوا اوريكم انا اشتريت عشان تعرفوا ان انا ما بضحكش عليكم. يلا تعالوا بقى اوريكم انا اشتريت ايه. طيب طلعت لي اول حاجه تول ده براند بولاند بير. تمام، بكام؟ ب150 جنيه. التايجر طالع موضه قوي، بس انا مشتريتوش عشان هو طالع موضه، اشتريته عشان انا بحبه. الجاكيت ده بقى تحفه، لونه طالع موضه برضو، مشتريتوش عشان طالع موضه، انا اشتريته عشان انا بحبه. براند بولاند بير ده بكام؟ 350 جنيه. بليزر بولاند بير ب350 جنيه. بصوا ده بقى رهيب، يعني لونه جميل قوي، لونه طالع موضه برضو السنه دي، بس انا مش جايباه عشان طالع موضه، انا جايباه علشان انا بحبه. بصوا ده بقى براند ايه؟ مش بولاند بير، مونسون. ما سمعتوش قبل كده. طب مصنوع فين؟ ميدن يو كي. القطيفه والشموع طالعين موضه قوي السنه دي، بس انا مش جايباهم عشان طالعين موضه، انا جايباهم عشان انا ايه؟ بحبهم. بولاند بير، بولاند بير مش بولاند بير. الحاجات دي كلها انا شارياها من السوق الاوروبي، عندهم بيدج على الفيس وعلى الانستا، وعندهم كمان محل، وعندهم كمان توصيل اونلاين. شفتوا بقى؟